السلام عليكم متابعينا. سنتعلم في درس اليوم طريقة عمل تغير الفصول عن طريق برنامج الفوتوشوب. في البداية سنفتح برنامج الفوتوشوب وسنقوم باستيراد هذه الصورة إلى البرنامج. من القائمة Select سنقوم باختيار Color Range لتحديد اللون الأخضر في الصورة، ولأقسم امتداد أكبر للتحديد سنختار الأداة بلس. بهذه الطريقة نقوم بتحديد اللون الأخضر ونلاحظ نتيجة التحديد عن طريق ضغط Ctrl+J لنقله إلى شريحة أخرى. ثم نقوم بتطبيق نمط ألوان على هذه الشريحة باختيار High Extraction، ثم نقوم بربط هذا النمط مع هذه الشريحة عن طريق الارتباط. والآن بإمكانكم مشاهدة النتائج.